يا بسم الله والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. البنات، اليوم وصفة جديدة. عاوتاني بالشمع. الشمع للناس اللي كيتشقوا ليهم قدامهم ولا رجليهم، ولا يديهم داك المشاكل اللي كنقولوا حنايا يعني جلد ناشف. ووصفة سهلة ومكونات موجودين في الدار كما العادة. ديما كنقلب لكم على الحاجة اللي سهلة واللي ما كتتكلفش بزاف، يعني اللي عنده اللي ما عندوش يقدر يديرها، لانه مكونات ديال الدار ديما موجودين وسهلين. وهاد المكونات وهما يا الشمع وزيت العود، يعني وصفة سهلة، والمكونات كي قلنا كاين في الدار موجودين ديما. فوالا. والطريقه غادي نقول لكم كيفاش، وغادي نصايبوهم ونشوفوها مجموعين. الطريقه هي نشد هاد الشمع، غادي ندوبو ونخلي شويه يبرد، ونخلطو مع زيت العود، ونحركهم مزيان، ونجمع ونديرهم في شي بو، يعني في شي حك ولا شي حاجه بواطه، وسميتو ندهن بهم مره بحال اللي رجليه مشقين بزاف يقدر يستعملهم في يوميا في العشيه، واللي شويه جوج مرات في السيمانه ولا 3. وهي بحال فازلين نورمالمون. فاش غادي نصيبوها غادي تشوفها بحال فازلين، وغتبقى رطبه بحال فازلين. ودير بها اليدين والرجلين، بحال دابا الليل تغسلي يديك رجليك مزيان وتمصي بها على يديك وعلى رجليك، والصباح ان شاء الله وغسلي يديك ورجليك وتلقيهم مرطبين ومزيانين. كيف ما كنقول ونعاود، الا كانوا رجلين ولا اليدين مشقين بزاف وحرشين بزاف، داوميها يوميا حتى تيوليو رطبين ومزيانين. عاد من بعد بديت نقصي، يعني بديت نقصي، ديري 2 المرات في السيمانه او 3 حتى تيرطبوا اليدين ويرجعوا كيف كانوا. المهم، قلنا المقادير. دابا نديروا الطريقه، ندوزوا للطريقه. انا غنمشي ندوب الشمع وغادي نرجع لكم. والبنات كيف ما كتشوفوا، هنا دوبت الشمع. ها هويا غادي غير نصفيه، نحيد منه دوك الخيوطه. ايوا، وها زيت العود كما كتشوفوا فيه. ها هويا واحد العاشق، ولا على حساب الشمع. درتو 2 شمعات، ديروا واحد العاشق وشويه. درتو غير شمعه، ديروا عاشق مع مرش مزيان. ودابا غادي نصفيه ونخلطه. فوالا، ها هو موجود. الفازلين تاعتنا موجوده، ها هي. دابا غنخليوها تبرد، وراه غترجع بيضه كيف الفازلين، كيف ما كتشريوها من الفارماسيان، وغتبقى رطبه باش دوزوها على يديكم وعلى رجليكم كاع البلاصه الناشفه. فوالا نخليوها تبرد. فوالا، وها هي موجوده. تقدروا تستعملوها فاش تبرد تولي رطبه بحال الفازلين. غندوز لوصفه اخرى ثانيه البنات. يالي، والوصفه الثانيه البنات كما قلت لكم، هاد الوصفه للناس اللي كيحكوا الصباح ما بين الصباع ديالهم تاع رجليهم. كاين اللي كيقول لك عندو الحكه ما بين صباعو، والحل هو هذا. ها هو واحد الوصفه سهله موجوده، تاهي من 2 مكونين. المكون الاول وهو السكر سنيده والخل. ولا تاخذي واحد العاشق ديال على حساب الرجلين. اذا كان بزاف يعني فيهم الحكه بزاف، تاخذي عاشق ونص ديال السنيده ديال السكر، وتاخذي واحد العاشق ولا 2 ديال الخل. مهم حتى تيفزك هاد السكر كيف ما كتشوفوا الطريقه. ها حتى يفزك كله. فوالا، ولا ديروا القياس هكا تيفزك. فوالا بحال هكا. بحال هكا. بسم الله. وتبداو تحكوا
تبداو تحكوا ما بين الصباح فين كاينه الحكه بحال هكا. بسم الله بحال هكايا. حكوا مزيان. السكر باقي حرش وهو فازق غير بالخل، وحكوا مزيان مزيان شحال تاع الوقت. فوالا وتخليوه في رجلك شويه تاع الوقت، واحد القسمين، واحد ربع ساعه حتى تحسوا به نشف. وعاد غسلوهم ومسحوهم ونشفوهم مزيان. فوالا بحال هكايا. فوالا والرجل الاخرى حتى هيايا. بحال هكايا. فوالا كاع البلاصه، كاع ماشي غير ما بين الصبعان، كاع اللي فيه شي حكه في شي بلاصه يدير هاد المكونين تيقتلوا الميكروب. وما تحكش على شحال. فاش تحسي براسك تاني هاد الحكه رجعت، هذه ديال ما بين الصبعان بعدا هيك مع السباطه ومع تاع عرقو الرجلين، كتجي هادي بالزربه ولا مع الوضوء كتجي كترجع. فوالا بحال هكا البنات حتى تينشفوا وغسلوهم. اما في جميع الاعضاء، او كانت شي حكه بحال هكا ديروها وتغسلوه كما العاده بحال هكا، تحكوهم مزيان داكشي وتخليهم تينشفوا، وغسلي البلاصه اللي هي مريضه. هو البنات هادو هما الوصفات تاع اليوم. نتمنى نكون استفدت انا منكم واستفدتوا مني، لانني حتى انايا بلا بكم ما غاديش نقلب ونجيب الجديد. وما تنساوش عليا وما تبخلونيش بالابونمون ديالكم وجام، ونتسناكم في الفيديو المقبل ان شاء الله. يلا مع السلامه البنات. البنات نسيت ما وريتش لكم فازلين. هي بدات كتبرد كيف ما كتشوفوا لتحت تاعها بدا بياض، وغادي تبيض كلها تولي رطبه. المهم راه باقا سخونه، خاصها تبرد مزيان وغادي تعطي غادي تولي الفازلين الحقيقيه اللي كنقلبوا عليها. دابا هي هذه يالي. نستناكم في الفيديو ان شاء الله القادم بحول الله. مع السلامه.